يحب عصير المانجو والتفاح والموز. شكرا. يا أستاذ، كم مضى من عمرك؟ مضى من عمري 13 سنة. جزيتم خيرا. يا مدرس، عندي سؤال، فهل لي أن أسأل؟ نعم، اسأل. أين حفظت القرآن الكريم؟ حفظت القرآن الكريم في دار العلوم كراتشي. شكرا جزيلا. يا شيخ، كم سنة استغرقت في حفظ القرآن الكريم؟ استغرقت في حفظه 3 سنين. ما شاء الله. يا أستاذ، عندي سؤال، فهل لي أن أسأل؟ نعم، اسأل. ما جنسيتك؟ أنا باكستاني. جزاكم الله خيرا. يا أستاذ، هل أنت مقيم في المدرسة؟ نعم، أنا مقيم في المدرسة. شكرا. يا شيخ، أين يقع بيتك؟ يقع بيتي في مدينة كراتشي. شكرا جزيلا. يا أستاذ، متى يكون الاختبار؟ السؤال مهم. يكون الاختبار في يوم الأربعاء إن شاء الله. جزاكم الله خيرا. يا أستاذ، كيف الحياة معك؟ كل شيء على ما يرام، الحمد لله. يا أستاذ، هل أنت تذهب إلى البيت في عطلات عيد الأضحى؟ نعم، أنا سأذهب إلى البيت إن شاء الله. شكرا جزيلا.